انا جايب لك فرصة وبقول لك انت قدامك 24 ساعة فقط، يوم واحد لو كنت من اول 100 شخص يسجل حساب على منصة باينانس ويوثق الهوية ويعمل عمليتين او 3 تداول حتى لو ب$10 يبيع ويشتري، هيكسب 20,000 قطعة من عملة دوجز. لو كنت مسجل من خلال وكنت من اول 100 شخص يعمل حساب ويوثق الهوية ويعمل عمليات تداول، 20,000 قطعة لأول 100 شخص. المهم توثق الهوية وتعمل عمليات تداول مرتين 3 كده 4، حتى لو ب10 أو $20 بإذن الله تاخد 20,000 قطعة. والناس اللي عندها حساب قبل كده على منصة باينانس تقدر تعمل حساب تاني وتوثق الهوية ولكن ببيانات شخص تاني، أخوك، أختك، والدك، والدتك، وتقدر تتعامل بيه بشكل طبيعي جدا. والمسابقة دي اللي عاملاها منصة باينانس. اللانش بول ده هو اللانش بول أو العملة رقم 57 في اللانش بول على منصة باينانس. ودلوقتي أنا كمان هشرح لك إزاي تقدر تعمل ستيكينج، يعني تزود الربح بتاعك غير ال 20,000 قطعة، إنك تكسب من العملة دي قطع تانية تجمعهم يعني بشكل مجاني بالمبلغ اللي انت هتعمل له ايداع وتتداول بيه. ممكن تكسب بيه وتجمع بيه برضه عملة الدوجز عن طريق اللانش بول. اعمل ده ازاي؟ انت طبعا لما بتعمل حساب وتوثق الهوية بتفتح معاك المنصة بالشكل اللي انت شايفه ده. هفتح كده عملة دوج. طبعا لو ما فتحش معاك اللانش بول ارجع للصفحة الرئيسية ومن فوق كده ابدأ ابحث عن منصة الاطلاق، هيدخلك مباشرة على اللانش بول وطالب منك هنا اهو حجز FDUSD او حجز الBNB. طبعا انا بشتغل على FDUSD فهدوس كده على كلمة حجز زي ما حضراتكم شايفين كده بيقول لي اشتري FDUSD. انا مش معايا FDUSD، طبعا انا كنت جمعت قبل كده بس بشرح لك مش معايا FDUSD. طب يكون معايا ازاي؟ ارجع كده مرة كمان ادخل على التداولات اللي تحت دي وبعد كده من فوق ببدأ ابحث عن FDUSD اهي واختار اول اختيار واشتري عند FDUSD واقول انا عايز اشتري بكل الكميه اللي معايا وادوس على شراء FDUSD تاكيد. كده انا اشتريت FDUSD واقدر اعمل الستيكينج. ارجع مره تانية للصفحه الرئيسيه واخش على مجمع الاطلاق وادوس على كلمه حجز وبعد كده اضغط تحت كده على كلمه حجز اهو خلاص كلمه اشتري اتشالت. هدوس على كلمه حجز، هدوس حد اقصى وادوس على حجز. كده هو بدأ يجمع عملة الدوجز في خلال 24 ساعة. طبعا العملة بقى لها 3 ايام ونزلت انا الفيديو على قناتي التانية، فعشان كده بقول لك انت قدامك 24 ساعة. ابدأ جمع العملة او ابدأ اعمل حساب جديد على منصة باينانس، ولو انت عندك حساب قديم تقدر تعمل حساب جديد وتوثق الهوية. كده هو بدأ تجميع عملة الدوجز. حتى زي ما انت شايف كده في كلمة مطالبة بيبان العملات اللي انت بتجمعها خلال ساعة، يعني كل ساعة بيضيف لك عملات. ولما ادوس كده على كلمة مطالبة شوف اللي هيحصل ايه. حصل ان العملات اللي كانت في المطالبة اترحلت بقت فوق، يبقى انا كده بجمع العملات اللي انا بكسبها عن طريق اللانش بول. وبعد ما اللانش بول بيخلص بترجع لي العملات بتاعتي على الفور. زي ما انت شايف كده عندي حاليا اهو من التجميع 57 قطعة من عملة دوج. لو دخلت كده على الايرن هلاقي الفلوس بتاعتي اللي بجمع بيها عملة دوجز. فاضل 24 ساعة من وقت ما انا بصور الفيديو على انتهاء التجميع. بعد ما بيخلص هلاقي FDUSD وعملة دوجز موجودين عندي هنا في الفوري، واقدر بعد كده ارجع عملات FDUSD ارجعها تاني الى عملة USDT وابدا اتداول عادي بشكل طبيعي. وافكرك ان انت تعمل حساب جديد من الرابط الموجود في الوصف وتستخدم كود الدعوة عشان تحصل على 20,000 قطعة من عملة الدوجز. لو عندك اي سؤال سيبه في التعليقات. اشوفكم ان شاء الله في حلقة جديدة. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.